مصطفى الخصم الملاكم الكبير تكلم على قضية ديال الياس المالكي. شوفوا شنو قال ورجعوا. نقول حنايا شلوح الامازيغ ال vrai اللي ما كنساوش الخير، وحنايا قشاتنا واسعة، وما نساوش بان داك الولد ماشي خايب ولا ماشي ما كيحملش الشلوح. هذاك الشيء قال داك الشيء كيضحك بداك الشيء، هو كيضحك، مرة كيضحك على الصحراء ومرة هو ال concept ديالو هكا داير، غيضحك والنشاط. ما ناخذوهاش حنا sérieux ونقولوا راه كيضرب شلوح، راه ما كيضربش شلوح. ما نساوش الخير اللي كان كيدير ملي كان الزلزال ديال الحوز وتعاون معاهم وتعاون جمع الفلوس. انا كنتمنى الناس اللي داروا داك الشكايات عليه، كنتمناو يتنازلوا ويشوفوا باش الياس المالكي ان شاء الله غدا يخرج بحاله ونساو داك القضية. حنايا.